اللي انتوا شايفينه في الفيديو امام حضراتكم ده فريق الهلال السوداني اللي بيمتلك ارقام مشابهه للنادي الاهلي. في الفيديو ده هعرفك على نقاط قوه وضعف فريق الهلال السوداني، وقد ان فريق الهلال السوداني متشابه بشكل كبير جدا في ارقامه مع النادي الاهلي حتى الان، ولكن النادي الاهلي بيسبقه بخطوه واحده. اولا في البدايه كده فريق الهلال السوداني خاض 6 مباريات في دور المجموعات، وكذلك النادي الاهلي خاض 6 مباريات. الهلال السوداني فاز في اول 3 مباريات، النادي الاهلي فاز في 3 مباريات وتعادل في مباراه، وكذلك الهلال السوداني اتعادل في مباراه وخسر في مباراتين، والنادي الاهلي خسر في مباراتين. متساويين في كل شيء ولكن باختلاف نقطه واحده. الهلال السوداني تصدر مجموعته، صعد كمركز اول برصيد 10 نقاط. نفس الكلام النادي الاهلي صعد ب10 نقاط ولكن كمركز تاني علشان يتواجهوا في مباراه الذهاب، والنادي الاهلي بيتفوق على الهلال السوداني وبيفوز عليه بنتيجه 1-0. شفنا نقاط قوه وضعف فريق الهلال السوداني. من الناحيه الدفاعيه الى حد ما متماسكين، ولكن لما بتضغط عليهم بقوه بكل قوتك وتكون فايق بتقدر تخليهم يرتكبوا اخطاء. على سبيل المثال الهدف اللي سجله النادي الاهلي عن طريق محمد هاني، ما كانش فيه تفاهم ما بين فوفانا حارس فريق الهلال وكذلك خط دفاع فريق الهلال، لانك انت استخدمت السرعه والمهاره في نفس اللحظه في نفس التوقيت، وبالتالي دي نقطه ضعف عند فريق الهلال السوداني. سرعه، مهاره، هتعرف تخلص، هتعرف تسجل اهداف، بالاضافه للغيابات محمد عبد الرحمن مش هيلحق هذه المباراه بخلاف النجوم الاخرى الاساسيه. يعني الوضع الدفاعي لفريق الهلال السوداني اصبح مكشوف ليك بشكل كبير جدا، مالكش حجه في هذه النقطه، تقدر تسجل بكل سهوله. طب فريق الهلال السوداني يقدر يسجل من خلال حاجه واحده فقط، وهي الهجمه المرتده. شرسين بشكل كبير جدا في لعب الهجمات المرتده، بيستغلوا جان كلود غريموغيشا اللي انا اتكلمت عنه في الفيديو اللي فات، اللي كانت الانظار عليه، اللي كان بيراقبه النادي الاهلي قبل ما يتعاقد مع احمد سيد زيزو. ودي بقى نبذه بسيطه عن جان كلود غريموغيشا، اللاعب الاخطر والاشرس في فريق الهلال السوداني، ولازم خط دفاع النادي الاهلي يعمل له مليون حساب. فاكرين الهجمه والانطلاقه اللي عملها جان كلود غريموغيشا لما كلفت محمد هاني زي ما انتم شايفين في الفيديو امام حضراتكم، وكاد ان يسجل هدف التعادل لفريق الهلال السوداني. لاعب مهاري سريع وعامل حاله استثنائيه في بطوله دوري ابطال افريقيا بالتحديد في دور المجموعات امام مازيمبي الكونغولي، سجل هدف الفوز في وقت قاتل في البلاس 90 من تسديده صاروخيه من خارج منطقه الجزاء زي ما انتم شايفين امام حضراتكم. بيسجل اهداف من كل حته، بيتوغل وبيكلفت المدافعين بشكل خرافي، لاعب على لاعب بيعدي بسهوله. طبعا خير مثال ودليل لقطته مع محمد هاني لما تالق فيها الشناوي، وكذلك هدفه لما كلفت لاعب فريق مازيمبي الكونغولي في البلاس 90، وكذلك هدفه في فريق مولوديه الجزائر، ايضا كلفت باك رايت فريق مولوديه الجزائر وسجل هدف من تسديده صاروخيه بشكل خرافي زي ما انتم شايفين امام حضراتكم. يعني تالقه في المباراه الماضيه في مباراه الذهاب ليس وليد الصدفه، لاعب محترم ولازم يحترم ولازم يتقدر ويتم تقديره من خط دفاع النادي الاهلي. بالمناسبه هناك تقارير تؤكد النادي الاهلي بيراقب اللاعب ده، ولكن خلاص مراقبه بلا فائده، خصوصا بعد تعاقد النادي الاهلي مع احمد سيد زيزو. ما تخافش عزيزي الزول السوداني بالتحديد جمهور الهلال السوداني، مش هنتعاقد مع كلود غريموغيشا. ومن امتى اصلا فريق الهلال السوداني بيعطينا لاعب من عنده في الاساس؟ اللاعب ده لازم يتراقب ويتمسك في مباراه العوده بشكل جيد، هو مصدر القلق الوحيد في فريق الهلال السوداني، خصوصا بعد اصابه وعدم لحاق محمد عبد الرحمن في مباراه العوده في نواكشوط امام النادي الاهلي. لاعب محترم جدا وتقيل جدا ومهاري جدا زي ما انتم سمعتوا في الفيديو كده بالظبط. نقاط قوه وضعف عند فريق الهلال السوداني، اتمنى محمد هاني يكون فايق ومارسيل كولر الداهيه بتاعتنا مارسيل كولر ويكون اتعلم من اخطائه في مباراه الذهاب ويضع تشكيل مناسب، ما يلعبش في المراكز واللاعيبه تكون فايقه. النادي الاهلي هيتقال نصف النهائي بسهوله لو النادي الاهلي لعب بطريقته المعتاده، لعب بشخصيته، لعب بروح الفانيلا الحمراء. اكتر واحد مقلقني هو الشخص ده، مش لمدرب الهلال ولا فريق الهلال السوداني خالص على الاطلاق، فريق يحترم بالتحديد في الموسم الحالي، ولكن الشخصيه دي الفاشل ده اللي اصبح مفلس تكتيكيا وفنيا اكتر واحد يقلقك كمشجع للنادي الاهلي. حتى لو الهلال السوداني ودع بطوله دوري ابطال افريقيا يحترم على اللي عمله في دور المجموعات، وكذلك منتخب السودان لعامل ايضا حاله استثنائيه في ظل الظروف الصعبه والقاسيه. تحياتي لحضراتكم، وان شاء الله النادي الاهلي يتاهل على حساب فريق الهلال السوداني.